في هذا الفيديو جديد. كنتمنى تكونوا كلكم بخير على خير وبصحه جيده. الوغ جيت لكم في الفلوق جديد. المهم الا ما كتسمعوش صوتي بزاف راه مريضه مع هذا الجو هذا اللي مقلوب، مره الرواح مره الحلاقه غير الله يشافي وصافي. مهم انا دابا كاينه في اللوفر وغادي ندوركم معايا ان شاء الله. كما كتشوفونا انا ندير لكم واحد الدويره. هنا كاينه عند لي طابلو هانتوما كتشوفوا معايا. المهم خليكم معايا وما تنساوش ديروا لي جيم وتخليو لي كومونتير وتابوناو لاشين، وكنتمنى هاد لي فلوق ديالي يعجبوكم. يلا ليتس جو. شوفوا معايا واحد الطابلو قداش تبارك الله شحال كبير. هانتوما شوفوا فريمون ترو غران. شوفوا شحال ديال الصف شادين الناس على موناليزا. انا نقربكم ليها غير من البعيد، ما عرفتش غتبان لكم ولا لا. هانتوما شوفوا واش الناس شادين الصف باش يتصوروا معاها. انا نوريكم هانتوما هاي هانتوما. انا نحاول نقرب عليكم شويه، كنتمنى تبان لكم. هانتوما شوفوا هاد الكيسان هادو الحجوره اللي فيهم قبل الميلاد، يعني افون جيزو كري. و لا مونتور ديالهم ديال الكيسان من 1600. هانتوما شوفوا انا نضر لكم الجهه الاخرى. هانتوما شوفوا هما شفتوا 1680 1650 ناري. هادشي هو دوبي دي زاني ما تحركش. هانتوما شوفوا 1300 1500. واو شوفوا اون بليس لي بيير غاليين اللي كيكونوا فيهم، ولا سينو كيكونوا باغ اكزومبل بحال هادي هنا في الصفر بالذهب. هانتوما شوفوا هذا واحد التاج تاع الملك تاع فرنسا لوي 15 في 1715. شوفوا كي داير، شوفوا غير كيفاش كيبري هادشي، راه الذهب الحقيقي هذا والديامون تا هو. هانتوما شوفوا انا نقرا لكم شنو هادي بحال الا قلتو شي براش. شوفوا كي داير. شوفوا هذا الكولي ديال داكشي ديال حريم السلطان. ناري شوفوا شحال الفن. 1800 هادشي ديال واحد الملكه، مرت واحد الملك تاع فرنسا في 1800. شوفوا شحال الفن. شوفوا هانتوما هنا كاين تاني دي بوكل دو غايك. شوفوا هنا هادي قال ليك تاني وحده كيديروها الكولي ديال واحد مرت الملك من 1830 حتى 1840. شوفوا هنا كاين التاج تاع الملكه. انا ندور لكم الجهه الاخرى باش تشوفوه مزيان. هانتوما شوفوا كيفاش كيلمع. هادي شحال داكشي ديال الملكات ديال حريم السلطان. شوفوا هنا البغاسلي ديالها كيفاش كيلمع حتى هو. انا نوريكم. شوفوا هادي الجهه الاخرى تاني. شوفوا هادشي الصراحه راه ناري بزاف. عرفتوا تعرفوا شحال كيسوى هادشي؟ شوفوا غير كيفاش كيلمع ناري، كيبان لكم راه بزاف. هادشي شحال كيسوى؟ ملاير دي مليار. شوفوا هادي قال لك غون نو تاع مهم هادي كلشي. هادشي غير تاع الملكات، يعني عيالات تاع دوك الملوك اللي كانوا في فرنسا. هادي شنو هي؟ هادي حتى هي كورون، هادي حتى هي التاج. كلشي هادشي التاج. شوفوا شحال الفن. راه المشكله سي الذهب والديامون الحقيقي. شوفوا هادو سي دي فيسال ديال
كاين اللي من الالمان، كاين من الايطالي، المهم ما بين 1550 ل 1650. شوفوا شحال فنين. والكريستال يعني داك الفير لي غالي. شوف لاكطاريه هنا هادو سي دي فيسيل ديال الايطالي. شوفوا عرفتو بزاف فيهم الذهب ودي بيغ غاليين ودي الديامون، يعني هادشي كيشربوا فيه وكياكلوا فيه غير الملوك هادوك اللي لاباس عليهم. شوفوا نور فريمون سي مانيفيك. كتشوف دي تروك اللي بقاو هما من 1540. واو سي واو. شوفوا كاع هادشي اللي كتشوفوا هنا، هاد لي ستاتيو، هاد لي فاز، انا ندوركم معايا كلشي. هادشي راه ديال الايطالي ياكو ودو كلشي هادشي. وكنت كنقول لكم كلشي هادشي ديال قبل الميلاد، يعني افون جيزوكري. يعني ايماجيني افيك مو كيفاش هادشي باقي لحد الان مقاد بحال هكا ونقي. هاد اللوغد هذا يكونسيرف كو لي تروك لي لونتيكيتي اللي عندهم لا فالور. شوفوا بكلشي هادشي قبل جيزوكري، قبل الميلاد. ايماجيني هادشي كانوا كيشربوا فيه. شو كيما كتشوفوا هنا راه مهرس، هذا مهرس ولكن راه كوميم إيلون غاردي. ها نتوما شفتوا. شوفوا تاني هاد الفيزان هاد لي فاز 300 افون جيزوكري. هانتوما هادو تاني هاد لي فاز هادو زعما ما شاء الله كيفاش هادشي يقدر يبقى بحال هكا مقاد. هانتوما شفتوا هذا راه مهرس. لا هذا ما مهرسش، هذا مقادش بونس. يمكن هذا واقيلا مهرس من الجناب. شفتوا ولا هكا كانوا واقيلا. المهم ما كناش في داك الزمان باش نعرفوا. شوفوا هاد الزربيه هادي دارت على قبل لوي 14 من 1668. شوفوا قداش هي دابا هاد الزربيه هادي من 1668 لحد الان هي. شوفوا هانتوما زعما راه واو. هانتوما شوفوا هذاك لاغمور تاني، هادو دي فوتاي تاني من 1660. هانتوما جلسوا فيهم الملوك والملوك والملوك والملوك. هانتوما ها هو لو روا ديال فرنسا جوبونس لوي 15 ولا لوي 14. شوفوا هاد الطابله وهاد الشاج اللي كتشوفوا هنا من 1700. من 1700 جلسوا فيهم الناس الملوك، لي بوتي فيس، لي نياس، لي زونفون. شوفوها الطابله الاخرى. عرفتي شنو هي؟ راه دابا ايماجينيو افيك موا بحال قلتو في هاد الطابله جلسوا فيها الناس، عائلات، لي غروند فامي ديال لي روا، كلاو فيها، شربوا فيها، ودابا لي ديبوزيو ميوزيك. وشوفوا تبارك الله شحال هادشي باقي نقي. هانتوما تاني هاد الجهه هادي شوفوا المكانه. هانتوما هاد الجهه هادي شوفوا هنا عندنا المكانه، هنا تاني لي فوتاي. انا غير اللي جلست عليهم ونشربهم كي دايرين. هادشي جو ترونجي من 1735. هذيك المكانه تاع 1755 تبارك الله. شوف هنا عندنا كاع دوك لي فيسيل ديال لي شاطو اللي كانوا في فرنسا. عندك تاع بون، باري، بوفي، عندك ستراسبورغ، المهم
لا بلوبار ديال لي فيل ديال فرنسا. شوفوا هنا هادو كوفير كوتو ارجون دوري، يعني لارجون دوري. شوفوا هادشي من 1680 1740. هانتوما كلشي هادشي كان كيكون في الشاطو، كانوا ياكلوا فيه الملوك. بحال هذه مغرفه، هذا الكاس كانوا كيشربوا فيه. هانتوما شفتوا هذيك ديال الشمع. هانتوما شوفوا هذه ثاني، هذه حتى هي بلارجون دوري. هنا عندنا ثاني هاد البلاصه هذه، هنا ثاني هنا كلشي هادشي كانوا كيستعملوه. كلشي هادشي من 1680. هانتوما هنا ثاني شوفوا هذا ثاني كان كيكون في الشاطو ديال لوي 14. شوفوا هنا ثاني شوفوا هنا كاين اللباس اللي كانوا كيلبسوا لي شوفالي. شوفوا هذه باش كانوا كيدابزوا. انتم شوفوا هذه من 1530 1579. شوفوا تبارك الله باش كانوا كيدابزوا باش ما يدخلهم لا هذاك ايبي لا موس لا فلاش لا والو. انتم شوفوا هنا تاني كاين هذاك الكاسك ديالهم. شوفوا هنا كاين هذا تاني. شوفوا هذا البوكلي باش كانوا كيحميو راسهم باش ما توصلهم حتى شي حاجه، حتى شي قرطاس لا والو. هانتوما من 1561 حتى 1566 قدام. هادو قدام نيته. هنا شنو هي هذه هكا. اجي نشوفوا هنا هذا السلاح ديالهم. شوفوا داكشي قديم. هذا قال لك 1663 1715. هانتوما شفتوا هذا هما السلاح باش كانوا كيقتلوا كيدابزوا. شوفوا هاد مكحله اللي كيقولوا ليها في المغرب. هانتوما شفتوا هذا جو سوي شوك. هذا شنو هو باقي ولكن دي الصراحه هادي قال لك سي اون ايبي او ميم طون بيستولي. هانتوما شوفوا هادو تاني بيستولي. شوفوا هادو سي لي فليش باش كانوا كيدابزوا من 1437 حتى 1436. هادي تاع براغ. شوفوا هذا سي ليبي باش كانوا كيحاربوا في الحروبات. هانتوما شفتوا هادشي راه قديم 1400 1500. هانتوما شوفوا هذاك البوكلي ديالهم. شفتوا هذا قال لك لا 1530. شوفوا هنا واحد لا غنيوه كي دايره. شوفوا دابا راه ملي كانوا كيدابزوا في الحروبات راه كانوا البعض منهم كيلبسوا هادو وهو كيحميك ولكن راه تبارك الله راه ثقيل. فسي با كومون يجيريو. هنا عندنا ثاني. شوفوا هنا عندنا لي بوكليي وهادو اللي كيحميو الراس. هانتوما شوفوا هذه شنو هي. هذه والله ما عرفت. هانتوما شوفوا هذا ثاني هذاك اللي كيدار في الراس. هذا بوكليي.
الوغ هنا عندكم قال لكم بلي حنا دابا كاين في هاد لابارتي هادي موان اللي هي هاد لابارتي هنا قال لك باللي الملك تاع فرنسا في ما بين 1179 حتى 1123 قبل ما يمشي لواحد لا كروازات، قبل ما يمشي انه يخرج للبحر ويدير شي سي va découvrir شي بيي اخر باش يبروتيجي باري ديالو لا كابيتال كونتر انه يتهجموا عليه لي زونغلي. اشنو دار؟ بدا واحد لونسانت باش يحمي ما بين لا سين وواحد لو شاتو لي ديفونسيف. هو هذا لو شاتو هذا بدا لو لوفر. هنا فين لو لوفر il a été créé، يعني ما بين لا سين وما بين هاد لو شاتو هذا و entre 1179 و 1223. شوفوا هاد لا طور اللي كتشوفوا هنا نورمالمون بناوها من 1200 وهي هادي، يعني بقى فيها غير هاد الشيء. يعني تصوروا من 1200 لحد الان بقى فيها هذا اللي مبني. يعني هاد الحيط اللي كتشوفوا هذا انا نوري لكم، هاد الحيط هذا اللي كتشوفوه هنا راه من 1200 وهو مبني. نورمالمون كانت هاد لا طور كاملها طويله بحال هكا حتى السما، ولكن فيو مع الحروبات ومهم الزمان من 1200 لهاد الوقت راه بيان سور ما غاديش تبقى بحال هكاك. المهم كلشي هذا اللي كتشوفوا نورمالمون راه كانت هذيك لا طور، وكان لا طور الوسطانيه، وكان واحد لو شاتو اللي كان داير من جنبها. باش علاش داروا هما هاد الحيوطه بحال هكا اللي قاصحين بحال هكا؟ عرفتي تشوفوا شحال ديال لي بيسور، باش الا كان شي حرب ولا شي حاجه ما يعني يقدروا كمان يكون عندهم الوقت فاش يتخباو وفاش المهم يوجدوا راسهم للحرب. هانتوما شوفوا راه كلشي هكا، هانتوما كلشي هي هادي، هانتوما شفتوا زعما راه تبارك الله من 1200 وباقي هاد الحيط بحال هكا. راه نقولوا بحال اكادير وفلا، يعني بحال دوك الحيوطه اللي بقاو من شحال. هانتوما شفتوا كلشي هنا كلشي هنا. شوفوا ها هما كيوريونا كي كان تما فين صورت لكم، راه كان الماء تحت، كان الماء. وهنا شفتوا هذا الحيط راه هو هذا اللي كاين هنا. يعني كان واحد الشاطو وكانت لا طور كاملها، ودابا راه بقى غير لتحت. هانتوما شوفوا كي كان، شفتوا هانتوما شفتوها هكا كان شاطو كبير. اي مالوغوزمون من 1200 راه بيان سور غادي يبقى غير بحال هكا غير شويه. الوغ شوفوا هنا ليستوار ديال لو لوفر. اون فيت لو لوفر تبنى باش يكون شاتو ديفونسيف، يعني كان ليو اللي كيحمي باري. هما قالوها لو لوفر دابور اون فورتريس سيكوريزون لونسانت دو باري. ولكن مني بدات المدينه كتكبر بشويه بشويه، صافي هذاك لو لوفر ما بقاش عنده غول كبير باش يحمي لا فيل ديال باريس. دونك مني جا واحد لو روا شارل 5 ما بين 1364 حتى 1380 ردوا غير واحد الشاتو لوكسيو فين كان كيسكن. يعني لو روا شارل 5 سكن فيه ما بين 1364 حتى 1300. شفتوها بكري في 1200 1300 كان هنا. هذا هو هذاك سوا ديزون لو لوفر اللي كان كيحمي لا فيل دو باريس. وهنا هذيك لا فورتريس ديال لو لوفر شفتوا. وهنا لا في ديال باريس ولي شون ديالها. شوفوا دابا هذا لو ستاتيو هذا لا ستاتيو ايماجينيو سي ان كوربو ديكوري دون تيت دانيمال. راه من 1250 1300 ولحد الان باقي هو جو سوي شوكي. شوفوا هذا لو لوفر حاليا، شوفوا هادشي كامل ما عرفتش كيبان لكم، جيساي فريمون باش تشوفوا هادشي كامل سي دي شون. وهنا فين كيكونوا الناس. انا نوريكم لي باتيمون هنا. هانتوما شوفوا هادو سي لي باتيمون ديالو. هذيك لا بيراميد ديال لو لوفر شفتوها. هانتوما شوفوا هاد الطابلوات تبارك الله هادوك اللي رسموهم راه سي دي جيني.